السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، وليداتكم والديكم معز عليكم. نتمنى ان شاء الله يا سيدي ربي كلشي يكون على ما يرام، كلشي يكون بخير وكلشي يكون 5 5. فيديو جديد، نهار جديد، كما كتقول لكم دائما شعار اختكم حنان حنونه، الجديد المتواضع، الجديد البسيط دائما كيف ما كتكون كتشارك معكم اي حاجة كاينه، كتعاود لكم اي حاجة كاينه، كديكم معاها لاي بلاصة غادا ليها، كتبغي تقول لكم اللي كاين، للاستفادة، للاحتياط، الحوايج اللي الانسان تيدوز منهم وكيكونوا ماشي هما هذوك، ما نبغوش خوتنا يدوزوا منهم وخواتاتنا، لهذا كنبغيو نشاركوا هذاك الشيء اللي كاين. كيف ما قلت لكم اليوم اخوتي خواتاتي كتشوفوني غادية ان شاء الله باذن الله بغيت نمشي عند الطبيبة ديال العينين. كتعرفوا خوتي البيسيات والتليفون يعني شوية كيأديو لينا عينينا، وانا هاد الايامات الاخيرة وليت كنحس بزاف بالتعب ديال عينيا، بالبيسيات ديال الخدمة وبال PC ديال كنخدم به، راه نتوما عارفين اخوتي اليوتيوب وهذا، يعني كاين التعب ديال بصح بالنسبة للعينين، وانا اثروا عليا عيني بزاف ورخيت شوية. قلت ولا بد انني نمشي عند الطبيبة ونشوف شنو غتقول لي. انا يعني كنت دايرة la visite، كانوا مزيانين normal، هما هادوك 10 على 10، ولكن مؤخرا وليت كنحس بواحد التعب شديد فيهم، ولاو تيحرقوني، وليت كنحس بحال كيضروني، يعني ما بقيتش مرتاحة. زائد انني وليت كنحس بحال بعض المرات كتولي لي ديك الضبابه على عينيا، كنخدم على ال PC بزاف، كتبقاي كتحكري ديال بصح، يعني حسيت انني تعبتهم بلا قياس، وتا ما يقدر حتى الشوف يقدر يبدا ينقص، ما نعرف. دابا انا ان شاء الله يلاه غادا نمشي عندها، وهذيك الساعة نشوف هذاك الشيء اللي قالت لي غادي نقولوا لكم، وباش ما نصحاتني غنقول لكم اي حاجة، ما غادي نخبي عليكم حتى شي حاجة، اللي قالتوا لي غادي نقول لكم، لان كثرة الخدمة ديال ال PC، كثرة التليفون، كتبقاو شادينو. واحد حاشاكم واحد الكلب عرفتي جاي وقفت عليه، كيف قلت لكم يعني التليفون حتى هو كنبقاو شادينو، يعني الوقت الاكبر ولينا عند التليفون وعند ال PC، يعني راه حنا كنضروا عينينا بلا قياس، وانتم عارفين اخوتي العينين راه بحال تقولي الصحة كلها. نحافظوا على عويناتنا، نتهلاو في راسنا، ملي نشوفوا راسنا ادينا ونحاولوا نمشيو عند الطبيب، نحاولوا نديروا الاحتياطات اللازمة. انا شحال هادي كانت كندير هذوك نضادر protection، ولكن واخا هكاك ماشي يعني هما حماية 100% للعينين. قلت اللهم نمشي عند الطبيبة، كانت حتى ماما حتى هي كتمشي عندها، قلت اللهم نمشي عندها ونشوف اشنو غادي تقول ليا. وكيف ما قلت لكم هذاك الشيء اللي كاين نقولوا لكم. شوفوا الحمد لله، عرفتي اخوتي من الصباح كنت بغيت نخرج مع الصباح كاع، عرفتي الشتا ما شاء الله ما شاء الله، عرفتي مزقاتش والشتا مجهده تبارك الله. ودابا ملي خرج شوفوا الشميشه، عرفتي بحال تقولي الشتا ما صباتش، الحمد لله. ربي كيسقينا وكيعطينا عاوتاني فسيحه، اللي بغى يخرج يقضي غراضو، اللي بغى يتقدى، واللي بغى بزاف د الحوايج. هادشي هو اللي كاين اخوتي، باش بلا ما نطول عليكم ان شاء الله خليتها نمشي عند، بلا ما نقول لكم انا غادا راه نشارك معكم الطريق، راه حيت انا دابا باقا ما وصلتش عندها، باقا ليا ليها الطريق ان شاء الله، خليتها نوصل وهذيك الساعة نشوفها واش عامرة عند الدنيا، حيت ما شديت لا rendez-vous ولا حتى شي حاجة. كل هاد النهار غنقول غنمشي، هاد النهار غنمشي، ايوا ما كتبش اليوم، ما قلت والو، الا ما جيتش نضغط على راسي ونمشي غنبقى راخيه على راسي. صافي اجي نمشي، ما شديت لا rendez-vous، نشوف كانت عندها الدنيا خاوية راه غدوزني، ما كانش نقدر نبقى نتسنى على حسب. يلا باش ما كان كما قلت لكم اختكم غادي تشارك معكم اي حاجة قالتها ليا كيف ما بغات تكون غادي نقولها لكم اخوتي. يلا بقاو معايا تمشي عندها ان شاء الله. انا رجعت لكم يا خوتي، انا دابا راني يلاه دزت عند الطبيبة باش كيف ما قلت لكم اي حاجة نشاركها معكم. كنت عندها دابا صراحة شافت لي العوينات ديالي، الحمد لله الحمد لله. قالت لي عينيك عندك الشوف 10 على 10، mais راه انت تعبان بزاف، خاصك تكيسي على عينيك، راه كلشي العروق هما هادوك مزيانين. الشوف قالت لي 10 على 10. عطاتني غير قالت لي هاد النظاظر ديريهم باش يحميو لك العينين. صافي هادشي هو اللي كاين، الحمد لله الحمد لله. والله يعني الطبيبة قالت لي ما تخافي من حتى شي حاجة، كلشي عندك مزيان. ولكن اخوتي كيف ما انا دابا اللي قلت لكم، يعني انا مشيت عند هاد الطبيبة باش ملي دخلت عندها وعطاتني نصائح. يعني اخوتي تكيسوا على بيناتكم، ما تتعبوهمش بزاف، وديروا لهم الحماية مزيانه كترتاحي. الحمد لله الحمد لله. والله العظيم انني فرحت وعجبني الحال ملي صافي غير نزلت. صافي قلت اجي قبل ما انا باقا هابطة في الدروج اجي نهضر معكم ونقول لكم اشنو. كيف ما قلت لكم انا اي حاجة قالتها لي الطبيبة غادي نقولها لكم. صافي دابا ان شاء الله راني خرجت، غنمشي دابا باش نمشي نشوف هذا النظاظر، وخرجت لي واحد التقطيرات قالت لي ديريهم. صافي هادشي هو اللي كاين. يلا بقاو معايا ان شاء الله تنمشي عند النظاظر حتى هما، شوف حتى هو واش غيقول ليا، وباش ما كان اي حاجة حتى شي حاجة ما كنخبي على خوتي. صافي هذه هي الدكتورة هنا فين كاينه، نوريكم l'adresse. هذه هي l'adresse ديال الدكتورة. صراحة الدكتورة ما شاء الله عليها. شنو اللي كاين؟ هذه اقامه النخيل 4. صافي حتى هنايا كاينه حتى دكتورة، كاين حداها مختبر. تبارك الله شارع اللي هو راه كبير هنايا، هاد الشارع تبارك الله. شارع كبير ما شاء الله. والشتا يا خوتي، الشتا ديال بصح ما شاء الله، الله يرحمنا الحمد لله. يلا دابا راني غادي نمشي عند النظاظر. هذا هو المحل ديال النظاظر، غادي ندخل عنده. بغيت نوريكم هذا المحل، هو اللي قريب لسميتو، قريب للطبيبه في هذا الشارع. تبارك الله هذا الشارع فيه كلشي تبارك الله. قلت اللهم نقضي دقه وحده عندي هذا النهار، صافي نقضي فيه. هادشي هو اللي كاين. وتبارك الله الشتا يا خوتي، شوفوا شوفوا الشتا ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله. شو الدنيا تبارك الله كي دايرة. كما قلت لكم هذا الشارع ما شاء الله كلشي فيه. ها هو هذا هو دابا راه لقيناه ساد، بعدا ساد غير الزاج، ما هو غادي يكون. نتسنى دابا نشوفو هنايا هادشي هو اللي كاين. حدا حتى دكتورة تاع شي حاجة عاود. ايوا نتسناو حتى يحل حدا كافيات تبارك الله. هاد الشارع تبارك الله كلشي فيه. يلا بقاو معايا ان شاء الله تنشوف النظاظر اللي غيخرج ليا وهذا، ونشارككم حتى هما معاكم. ها هو حاط هنايا ال panneau ديالو، سميتها لينا فيزيون. هادشي هو اللي كاين. يلا بقاو معايا ان شاء الله نشارك معكم كلشي باذن الله. احنا خوتي خواتاتي من بعد ما دزت عند الطبيبة ديال الله يحفظك، من بعد ما مشيت عند طبيبه العينين صافي نيشان خرجت من عندها، صافي دزت عند هذا اللي كيصايبوا النظيرات، هما راه شو كيف ما صورت لكم. صافي دابا راه تفاهمت معاها، شدات ليا، شفت الكادر اللي بغيت، وراتني الزاج المناسب وهذا. ايوا دابا ان شاء الله غادي نمشيو للدار. هادشي هو اللي كاين اخوتي. كيف ما قلت لكم راني شاركت معكم كلشي، وريتكم البلاصة اللي مشيت بها عند الطبيبة، سميتو هذا النضيضرات ان شاء الله، ومازال ملي غادي نجيبهم باذن الله ضروري ما غادي نشارك معكم نضيضرات، نوريكم كي دايرين ونقول لكم كيف داير ال qualité ديالهم. كلشي داكشي اللي كاين غادي نقولوا لكم، ما نخبي على خوتي خواتاتي حتى شي حاجة ان شاء الله. هادشي هو اللي كاين والحمد لله. راه شوفوا الدنيا كي راويه، الحمد لله ربي سقانا. صراحة شاركت معكم كلشي اللي كاين. شوفوا الطريقة خوتي كي دايرة.